السلام عليكم دكاتره المستقبل، معكم ايمن عبد الله، والنهارده ان شاء الله حل الحصه الثالثه في التنفس اللي هو الفصل الثالث في ثانيه ثانوي عام. طيب نبدا كده مع بعض. احنا عندنا بيقول لي الحصه الثالثه شامل التنفس في الانسان والتنفس في النبات. نقصد بالعنوان بتاع التنفس ده ان هنعمل حاجه اسمها تبادل غازي. فالسؤال، الانسان بيخش له اكسجين ازاي ويطلع منه ثاني اكسيد الكربون ازاي؟ بالمثل النبات بيخش له اكسجين ازاي ويطلع منه ثاني اكسيد الكربون ازاي؟ كده تمام؟ نبدا كده مع بعض. يلا حلوين، بسم الله. نبدا بالسؤال الاولاني. جايب لي كائن انا مش عارف اسم الكائن ده، بس هو الكائن ده وحيد الخليه، ده كده بالنسبه لنا خليه، كل ده كده خليه واحده. فبيقول لي عدد انواع الغازات التنفسيه. طالما عدد انواع الغازات التنفسيه يبقى اذا الاكسجين بيدخل وثاني اكسيد الكربون بيطلع. التي تنتقل للخارج، يعني عايز اللي بيطلع بس، يبقى كده ثاني اكسيد الكربون يبقى واحد بس. كده السؤال الاولاني سهل ولطيف. نبدا في الثاني. بيقول لي يتم نقل الغازات التنفسيه والمواد الغذائيه في الحيوانات الصغيره. ما احنا لسه حالينه حالا، ما هو ده حيوان صغير بيتنقل بأنهي خاصية؟ هو بالنسبة للغاز، أي غاز في الأحياء عندنا في المنهج بتاعنا انتشار، أما الأكل ده بقى بالانتشار والنقل النشط، يبقى الإجابة هتبقى بانتشار ونقل نشط. السؤال اللي بعده، اللي قدامك ده، تعالى كده نكبر الصورة أهو. الأحمر ده دم والأزرق ده دم، ماشي، واحد فيهم شريان واحد فيهم وريد. طيب وتلاتة ده الفرع بتاع الحويصلة الهوائية، واربعة الحويصلة، عفوا فرع من القصبة الهوائية، لكن اربعة حويصلة هوائية. ماشي، هو عايز ايه بقى؟ بيقول لي الصورة اللي قدامك موجود الغضاريف فين؟ الدم ده ما فيهوش غضاريف، الدم ده ما فيهوش غضاريف. ما احنا دارسين الطبقات بتاع الشريان والوريد ما فيهمش غضاريف. طيب أربعة ده ما فيهاش غضاريف لأنها بتنقبض وتنبسط، يعني بيحصل لها اللي هو ضيق فيها وسعان، دي كده مش بالنسبة لنا فيها غضاريف. ولكن القصبة الهوائية بالشعب بالشعيبات اللي هي التفاعلات بتاعتها فيها، يبقى الإجابة هتبقى 3 فقط. السؤال اللي بعده، القصبة الهوائية مبطنة يعني من الداخل يبقى أهداب، لكن لو بيتكلم على الجدار من بره هتبقى حلقات غضروفية. أصلا عندي هنا كده كلمة حلقات، بس حتى كلمة عظمية غلط، يبقى الإجابة دي غلط. هنا غشاء ليفي، لا، وبعد كده أهداب، يبقى كده أهداب تبعنا، وضلوع مش تبعنا، تبع القفص الصدري، يبقى الإجابة جيم وسهلة. سؤال رقم 5. امتى يزداد معدل التنفس اوتوماتيكيا؟ بص، لو انت قاعد في اوضه فيها اكسجين قليل هيبقى التنفس بتاعك يزيد وعمال يعلى ويوطى، اللي هو يعني شهيق وزفير كتير عشان تعوض نقص الاكسجين. يعني انت المفروض مثلا على سبيل المثال رقم هو مش حقيقي بس عشان تفهم حاجه، انت عندك مثلا عايز تسحب 1000 اكسجين في دقيقه، فانت عندك الاكسجين في الجو قليل، فتبدأ تتنفس بمعدل أسرع بحيث إن أنت تحاول تحصل على 1000 في دقيقة برضه. طب أنت لو عندك الهيموجلوبين قليل اللي هو بيشيل الأكسجين من الرئة ويديه للجسم، لو الهيموجلوبين قليل تتنفس كتير ولا تتنفس قليل؟ أتنفس كتير جدا في وقت قليل عشان أحاول إن أنا أعوض. ماشي، يبقى كده الإجابة هتبقى مرتبطة بنسبة الأكسجين في الجو و بسم الله والهيموجلوبين في كرات الدم الحمراء، يبقى الإجابة بتاعتنا هتبقى د، يبقى 5 د. 6. الجزء الذي يبطن طبقة رقيقة من بخار المية، يعني مين عنده بخار مية؟ احنا عندنا الآن فينا كده في افرازات مخاط عشان ترطب، لكن الحويصلة الهوائية بالنص عندنا طبقا للمنهج بتاعنا بيقول ان هو فيه بخار ماء، يبقى الإجابة بتاعتنا تبقى حويصلة هوائية. ماشي، يبقى كده الإجابة بتاعتنا هتبقى عين. نكمل. سؤال او نقطة رقم 2، توجد الأحبال الصوتية. الأحبال الصوتية تبع الجهاز الصوتي، والجهاز الصوتي ده اللي هو الحنجرة، يبقى ايه اللي فوق؟ يبقى كده هتبقى س، يبقى الإجابة بتاعتنا هتبقى ألف. طبعا أنت عارف إن س بالنسبة لنا حنجرة، وعين القصبة الهوائية، وصاد اللي هي الشعبة الهوائية، وس حنجرة، وعين حويصلة هوائية، يبقى الإجابة بتاعتنا هتبقى 1 ج و2 س. نخش على النقطة رقم 7.
بيقول لي هيحصل ايه لمعدل الانتشار بتاع الاكسجين وسمك الجدار. طبعا احنا لما يكون معانا جدار تخين اللي هنعدي بيه من هنا لهنا ومن هنا لهنا هناخد وقت كبير عشان الجدار تخين، لكن الجدار لما يبقى رفيع هيبقى الانتشار بالنسبه لنا والنقل من هنا لهنا هيبقى سريع. اذا كل ما نزود في السمك الانتشار يقل، والعكس صحيح. احنا عندنا هنا كده هنبدا بالسمك، يعني كل ما نزود السمك هيحصل ايه في الانتشار؟ الانتشار يقل، يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى ب 7 ب. السؤال اللي بعده 8 جميل جدا، معتمد على الفصل الثالث والفصل الثاني اللي هو النقل اللي هو الدم اللي هو شريان وريد. يلا كده نصحصح مع بعض. انا عندي صاد ده هيبقى شريان عشان فيه ثاني اكسيد الكربون ازرق، يبقى فرع من شريان رئوي. وسين وريد او فرع لوريد رئوي او بنسميها شريانيات ووريدات. اما بقى عين دي الحويصله. طب ما هو في الفصل الثاني كان قايل ان الشعيرات طبقه واحده، يعني اصبح الخط ده كده طبقه واحده، وكذلك الجنب ده برضه طبقه واحده اهو طبقه واحده. اما الحويصله بقى دي اخبارها ايه؟ لا دي في الفصل الثالث وبرضه اتكتب ان هي طبقه واحده، يبقى اصبح بالنسبه لنا الحويصله برضه طبقه واحده. يبقى عين طبقه واحده وصاد طبقه واحده وسين طبقه واحده، يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى د. 8 د. رقم 9 نفس الرسمه بنفس البيانات، بس بيقول ايه بقى؟ بيقول لي الصوره التي امامك حسب اتجاه الدم منطقه اتصال س بصاد يسمى او س وصاد يسمى اتصال شعيرات ايه؟ بص يا فندم، احنا هنا كده ده كده الازرق ده اكسجين، يبقى ده كده بالنسبه لنا اكسجين، وده كده ثاني اكسيد الكربون ماشي، وده شريان زي ما احنا اتفقنا. يعني مين اللي موجود جواه؟ ثاني اكسيد الكربون عشان ده حاله شاذه في الدم. اما السين ده بالنسبه لنا وريد، يبقى ده كده اكسجين ماشي. السؤال بيقول ايه بقى؟ بيقول لي س ثم صاد. س ده هيبقى فيه اكسجين وصاد هيبقى فيه ثاني اكسيد الكربون، يبقى هنبدا بسين عشان هو بادئ بسين، هنبدا بسين يبقى وريد ثم ننتهي بصاد اللي هو شريان، يبقى وصله وريديه شريانيه اللي هي الاجابه بتاعتنا هتبقى ب مش الف. طيب بعد كده رقم 10 ده كده بالنسبه لنا داخل، يبقى ده كده شريان وثاني اكسيد الكربون، وده بالنسبه لنا طالع يبقى ده اكسجين اللي هو وريد، وده كده اللي هو الشعيبه، وهنا كده شعيرات دمويه. بيسالنا بقى بيقول ايه؟ الشكل المقابل اي التراكيب يحتوي على اعلى غاز ثاني اكسيد الكربون. اعلى غاز ثاني اكسيد الكربون احنا عندنا فيه ثاني اكسيد الكربون وده فيه اكسجين، يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى 2. طبعا سؤال سهل. 10 ب. 11 عدد انواع الغازات اللي بتنتشر خلال غشاء الشبه منفذ من والى الحويصله. يعني انت لو عندك حويصله كام غاز بيعدي كده كام غاز بيعدي كده؟ اللي بيعدي كده ويروح الدم اكسجين، واللي بيعدي كده ثاني اكسيد الكربون، يبقى كام واحد رايح وجاي؟ يبقى 2. بس هو بقى في السؤال عدد انواع الغازات اللي تنتشر خلال الغشاء من والى، ما قالش مين بس، ما قالش الى بس، لان هو لو من هتبقى 1 الى هتبقى 1، لكن من والى يبقى 2، يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى باء. رقم 12 جميل جدا، بيقول لك خلي بالك ان صاد اللون ده وعين اللون مختلف، وبعد كده بيقول لي ايه؟ دخل من الحويصله الى الدم، وهنا طلع من الدم للحويصله، يبقى اذا الاسود ده هيبقى بالنسبه لنا اكسجين، يبقى صاد ده اكسجين، وعين عفوا عين اللي هو الاسود احنا كده تمام، ده كده بالنسبه لنا اكسجين وده ثاني اكسيد الكربون، بس الاسود ده اكسجين اللي هو عين، يبقى نكتب عند عين اكسجين ونكتب عند صاد ثاني اكسيد الكربون، كده احنا تمام وماشيين تمام. فبيقول لي بقى ما الغازان المشار اللي هما بحرف صاد ثم عين؟ هات صاد الاول ثم عين، يبقى صاد ثاني اكسيد الكربون ثم عين اكسجين. الكتابه بتساعد على الحل وبتخليك دقيق وما تتلخبطش. اصل بص كده ما بين الاجابه الف والاجابه ب، يبقى كده حضرتك فهمت، يبقى عايزين صاد الاول يبقى ثاني اكسيد الكربون الاول، يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى عايزين صاد الاول يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى الف. نروح ل 13 لو حابين نكتب البيانات هنلاقي ان ده بالنسبه لنا بالعوم، 1 بالعوم و2 انف و3 فم و4 حنجره
و5 قصبة و6 ضلوع أو قفص صدري و9 حويصلات. باقي بقى 7 و8. 7 و8 واحد فيهم مشاور على الفرع ده، واحد فيهم مشاور على الفرع ده. يعني بالنسبه لنا الاثنين دول هتبقى شعيبات، وحاجه اصغر من شعيبات بنسميها شعيرات هوائيه، بس مش قايلينها في المنهج بتاعنا. يبقى شعيبه وحاجه اسمها الشعيرات الهوائيه او تفريعات من الشعيبه. تعال نقرا السؤال ونشوف الدنيا ماشيه ازاي. بيقول لي اي الاجزاء، رقم 1، اي اجزاء يتم ترطيب الهواء الداخل للرئتين. يعني انهي مكان، الانف ولا القصبه ولا الحويصلات، هو اللي بيحصل فيها ترطيب الهواء اللي داخل للرئتين. يعني لسه هيخش للرئتين يبقى انف، وانف ذكر عندها الكلام ده، يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى انف. انف ده 2 يبقى ب. النقطه الثانيه، اي الاجزاء يوجد فيها مخاط. المنهج بتاعنا قال ان الانف فيه مخاط، يبقى كده 2 معانا اكيد، يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى يا اما ب يا اما د. يبقى كده لازم نروح نشوف 7 ونشوف 7 اخباره ايه. 7 ده بالنسبه لنا اللي هي الشعب الهوائيه او القصبه مثلا. احنا عندنا لما يكون في اي حاجه تراب او بكتيريا او كلام من ده ودخلت الرئتين ونزلت تحت، بعد كده بتطلع بافرازات بنسميها البلغم، يبقى الشعب الهوائيه والقصبه الهوائيه برضو فيها افراز، يبقى بالنسبه لنا معانا يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى د. النقطة الثالثة، ما الجزء الذي يمثل صندوق الصوت؟ صندوق الصوت ده اللي هو الحنجرة، والحنجرة بتاعتنا هتبقى رقم 4. طلع السؤال سهل ب. 5 يا شطاطير، 4 عفوا. بيقول أي الأجزاء التالية لا يدخل في تركيبه الغضاريف، يعني ما فيهوش غضاريف. لا تعالى كده نشوف. رقم 1 بالنسبة لنا بالعوم، البلعوم ما فيهوش. ماشي، ما احنا كده ينفع نختار 1. رقم 5 القصبة الهوائية لا فيها، 5 دي فيها. بعد كده رقم 7 تفريعة من 5 و8 تفريعة من 7، يبقى تبع بعض، يبقى فيهم كلهم، يبقى الإجابة بتاعتنا هتبقى ألف. 4 ألف. أي الأجزاء التالية غني بالشعيرات الدموية، يعني في دم كتير. استنى بقى، احنا عندنا في المنهج واحنا عمالين نركز كده اكتشفنا حاجة. اكتشفنا ان هو في المنهج بيقول ايه؟ قال ان الحويصلات الهوائية غنية بالشعيرات. كده تمام؟ مكتوب عندك بالنص ان الحويصلات الهوائيه فيها شعيرات كتير عشان تزود المساحه بتاع الامتصاص. ماشي، في المنهج برضو جاب سيره القصبه، بس القصبه فيها اهداب وفيها حلقات غضروفيه، ما جابش سيره الشعيرات الدمويه كتير. طيب رقم 2 قال ان هي فيها مخاط وفيها شعر وفيها شعرات دمويه، يبقى كده الانف ذكر في المنهج ان فيها شعرات دمويه، والحويصلات الهوائيه يبقى الاجابه هتبقى 2 و9. تعال نشوف كده الاختيارات. فعلا في 2 بس، في 9 بس، يبقى الإجابة هتبقى 2 و9. شطور. نكمل. حالة الوصل ما بين الجهاز اسمه الجهاز الهضمي والجهاز التنفسي. هو مش كاتب اسماء الجهازين، ولكن حرك الممر الأحمر ده مريء مودي على المعدة، والممر الأصفر ده القصبة مودية على التنفس. يبقى أصبح ده اللي هو المريء يودي على الهضم تبع الهضمي، والاصفر يودي على الرئتين تبع التنفسي. يبقى ده تبع ده وده تبع ده، يبقى الاثنين مش مشتركين. اما لو انت طلعت فوق هنا ده كده اسمه بلعوم، مشترك ما بين الاثنين. يبقى مين اللي مشترك ما بين الاثنين؟ اللي هو البلعوم. هو اصلا لما جه في المنهج عندنا وقال ان البلعوم تعريفه هو ممر مشترك ما بين الجهاز التنفسي والجهاز الهضمي. يبقى اول ما يجي يقول لي مين مشترك هقول له بالنسبه لنا البلعوم. نكمل يا شطاطير، نفرح بيكم كده ان شاء الله وتبقوا دكاتره. نخش على السؤال رقم 15. الشكل المقابل يوضح الجهاز التنفسي. دي قصبه، خلاص احنا عارفين البيانات بقى، ودي بالنسبه لنا الشعبه او الشعيبه، ورقم 3 الحويصلات. اما 4 بقى ده بالنسبه لنا حجاب حاجز. يبقى كده في بيانه جديده اهي اول مره نشوفها النهارده او نشوفها في الواجب ده. يبقى كده بالنسبه لنا حجاب حاجز. بيقول اي مما لا يمثل الوحدات الوظيفيه لهذا الجهاز. يعني ايه وحدات وظيفيه؟ يعني الحاجات اللي شغاله في الجهاز ده واساسيه بالنسبه لنا، اللي كل جهاز قائم عليها. يبقى ده كده بالنسبه لنا حويصلات هوائيه اللي هي اساس الاساس اللي هي رقم 3. يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى ج. ندخل على 16. س داخل. يبقى س داخل ده بالنسبه لنا كده يبقى اكسجين، واللي طالع ده ثاني اكسيد الكربون. كمل. ده وعاء دموي، يبقى اللي داخل من هنا ثاني اكسيد الكربون، واللي طالع من هنا اكسجين. ممكن ما يكونش محتاج ده كله، بس انا بمشي معاك البيانات. اي العوامل يعمل على زياده معدل نفاذ س من الحويصلات الى الوعاء الدموي. يعني الاكسجين ده مين اللي بيزود مروره كده؟
حلو جميل الكلام ده. لو حضرتك الجدار ده رقيق يزود، وهو قال كده. لو تركيز الاكسجين كتير يبدا يتنقل بالانتشار. يبقى لو الاكسجين كتير في الحويصله يتنقل بالانتشار اكتر واسرع، ولو الجدار رقيق يبدا ينتشر اكتر واسهل واسرع. ماشي، تعالى كده نشوف. زياده سمك الجدار غلط، ده يبطأ، ولسه حالين سؤال بالشكل ده. زياده مساحه السطح، يعني كل ما يكون الحويصله كبيره كل ما تكون الكميه كتيره. حلوه المعلومه دي. طيب تركيز الغاز قليل، لا غلط، لازم يكون الغاز كتير عشان معتمد على الانتشار، يعني من كتير لقليل. قلة تركيز بخار المية، بخار المية ده اللي بيشتغل كوسط، يعني بخار المية بيبقى موجود هنا وهو اللي بيمسك الاكسجين، وهو اللي بيمسك ثاني اكسيد الكربون عشان يبدلهم مع الهيموجلوبين وياخد بين الهيموجلوبين. يعني كل ما يكون في بخار ميه احنا كده هنمتص او هنعمل تبادل اكسجين وثاني اكسيد الكربون كتير، يبقى اصبح عشان قال لي قله يبقى غلط، يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى ب. نكمل. السؤال ده في غايه الجمال، جميل جدا جدا جدا. بسم الله. اول حاجه بص هنا كده، ده اكسجين، ده ثاني اكسيد الكربون، ده نيتروجين. حضرتك بتسحب الجو في اكسجين وفي ثاني اكسيد الكربون وفي نيتروجين وفي حاجات تانية. طيب لما نيجي بنطلع كل ده اكسجين وثاني اكسيد الكربون ونيتروجين، بس انت الكميه اللي دخلتها من الاكسجين مش هتطلعها كلها لان انت سحبت في الجسم شويه، وثاني اكسيد الكربون اللي انت سحبته هتطلعه كله لان جسمك ما خدوش وزودت كمان عليه. يعني مين تركيزه اختلف ما بين الداخل والخارج؟ الاكسجين داخل طلع اكتر، ثاني اكسيد الكربون داخل قليل طلع عفوا الاكسجين دخل كتير طلع قليل، وثاني اكسيد الكربون دخل قليل طلع كتير. لكن مين اللي هيبقى متساوي؟ النيتروجين. بص بقى عندك هنا كده ده نيتروجين، ده نيتروجين، ده نيتروجين، ده نيتروجين. لو في واحد من الاربعه دول شهيق وزفير لازم أن يكون النيتروجين اللي داخل واللي خارج يكون نسبتهم زي بعض. يبقى كده اذا هيبقى بالنسبه لنا ده كده واحد من هنا كده شهيق وواحد من هنا كده زفير، لكن دي كده مستبعده ودي كده مستبعده، يبقى اصبح النيتروجين زي النيتروجين. بص بقى، الهواء الجوي اصلا 100% مقسوم حوالي حاجه و70% نيتروجين، والاكسجين حوالي 20%، يبقى اصبح ده اللي داخل اللي هو لام اللي داخل وسين اللي طالع. طب بص كده الاكسجين اللي داخل كتير، الاكسجين اللي طالع قليل مقارنه ببعضهم، والثاني اكسيد الكربون اللي داخل قليل واللي طالع كتير، يبقى ده كده داخل شهيق وده كده بالنسبه لنا زفير. طب نقرا السؤال. اي العينات تمثل اللي داخل هتبقى لام، اي العينات تمثل اللي خارج هتبقى بالنسبه لنا س. تمام كويس، استفدنا من السؤال ده، فهمنا معلومات جديده. تعالى كده نشوف رقم 18. بيقول لي س بتعبر عن الاكسجين، يعني انا هنا كده اللي داخل هنا اكسجين واللي طالع هنا اكسجين. يبقى خليه الدم الحمراء، نجيب كده خليه الدم الحمراء دي وخليه الدم الحمراء دي، ايه الفرق بيناتهم؟ الاستاذه دي اللي هي بي لسه بتحمل اكسجين يبقى واقفه في الرئه، لكن س بتسيب اكسجين يبقى واقفه في الجسم. اقرا بقى السؤال. بيقول لي س فين وبي ايوه ايه عفوا ايه فين وبي فين؟ احنا بي في الرئه وايه في اي حته غير الرئه، يبقى نقرا ايه الاول اي حته غير الرئه وبي رئه، يبقى احنا عايزين تاني اختيار رئه. طبعا ده كده مستبعد، ده كده مستبعد عشان عايزين رئه، يبقى في رئه اهي في رئه اهي، احنا عايزين بي الرئه، يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى ب. احنا عاملين انجاز جميل جدا جدا جدا، وداخلين كمان على التبادل الغازي في النباتات. بس احنا ضفنا بقى كام سؤال كده عليهم لهم علاقه بالفصل الاولاني وكمان له علاقه بالفصل الثاني. يلا شطارين نبدا مع بعض. بسم الله. ما النسيج المسؤول عن التهويه في الورقه؟ يبقى كده هضطر اروح للفصل الاولاني. الفصل الاولاني كان فيه بشره عليا وبشره سفلى اللي هو في الورقه، وفي اعمادي وفي اسفنجي. طبعا انت فاهم البيانات دي كلها، ولما انت حافظها اكتشفت على طول ان هي الاجابه ج بمنتهى البساطه لان هي بالنص ومباشر. سؤال 20 بقى تحفه جميل جدا. انت لسه قايل لي حالا دلوقتي ان الاسفنجي هو اللي بيحصل فيه تهويه، بس هل يا ترى الخليه ذات نفسها هي اللي بيحصل فيها التهويه ولا الفراغ اللي بيحصل فيه التهويه؟ الفراغ،
يعني كل ما تكتر عدد الخلايا الفراغ ده اخباره ايه؟ يقل ولا يزيد؟ يقل. طب لما كل بقى ما تزود كل ما تزود عدد الخلايا الفراغ يقل فالتهويه تقل، لكن كل ما تقلل عدد الخلايا الفراغ اللي بينها يزيد. اقرا بقى السؤال. ايه اللي هيحصل لعدد خلايا النسيج الاسفنجي بالنسبه لموضوع التهويه؟ بص كده هنا كده، كل ما ننقص عدد الخلايا التهويه تقل. يعني هنا كده خليه اهي، خليه بعيده اهي، خليه اهي، شفت الخلايا قليله بس الفراغ اللي هنا اخباره ايه؟ كبير. طب ايه رايك لو شلنا دي؟ الفراغ كبر اكتر، يبقى نعمل تنفس اكتر، تبادل اكتر، يبقى كده اصبحت الرسمه دي كده غلط. طب تعالى كده بص هنا، دي بالنسبه لنا برضو غلط، يبقى الاجابه بتاعتنا كل ما ننقص هيحصل فراغات اكتر، يبقى الاجابه بتاعتنا التهويه اكتر، يبقى الاجابه بتاعتنا تبقى ب. يبقى عندي ليك سؤال على المعلومه اللي انت اخدتها دلوقتي. هي الخليه نفسها هي اللي بتقوم بعمليه التبادل الغازي ولا الفراغ اللي جنب الخليه؟ الفراغ. طيب كل ما تشيل خلايا الفراغ يكبر، نعمل تبادل اكتر. كده انت فهمت الدنيا ماشيه ازاي. نخش على سؤال 21. تحصل النباتات على اكسجين الهواء وتتخلص من ثاني اكسيد الكربون. لسه قايلينها من شويه ان كل الغازات في الاحياء بتتحرك بالانتشار، مش محتاجه فهم من كتير لقليل. سؤال 22 تحفه جدا، معتمد على رسمه في اخر صفحه في المنهج، وبرضو انت درستها في اول فصل وثالث فصل. ايه اللي انا درسته بقى؟ الحاجه دي اخدت ضوء وطلعت منتج اديت له للحاجه دي، والحاجه دي طلعت ايه؟ نفهم كده. بيقول الشكل المقابل احد الدورات البيولوجيه اللي بتحصل في النبات اذا علمت ان حرف ايه CO2 و H2O، يبقى نيجي نكتب هنا كده CO2 زائد H2O. مين في جسم النبات بيسحب ال CO2 و H2O ويسحب ضوء؟ يبقى بلاستيدا، يبقى بي بلاستيدا. البلاستيدا بتطلع سي، يبقى كلوكوز زائد اكسجين. ورحنا لدي، دي بالنسبه لنا ميتوكوندريا. وايه بالنسبه لنا طاقه، وطلعت برضو ثاني اكسيد الكربون وميه. يبقى احنا كده كملنا الدايره بتاعتنا. نبدا بقى بسم الله. احنا عايزين اول حاجه بي، امشي بس كده معايا بالترتيب. عايزين اول حاجه بي. بي دي بالنسبه لنا اللي هي دي، يبقى بلاستيدا، يبقى اصبح دي صح ودي صح، لكن دي غلط دي غلط، يبقى نشخبط على د وج. سامحني على الشخبطه اللي انا بعملها، بس انت هتلاحظ ان انا وانا بكتب وبشخبط بسهل عليك الاجابه. فانت حابب تعمل ده في ورقه الامتحان اعمله، مش هتعمله احنا بنخاف عليك من انك انت تتلخبط. طيب بي احنا كده خلاص، عايزين بقى سي. سي بالنسبه لنا ده هيبقى جلوكوز واكسجين، يبقى احنا عايزين جلوكوز واكسجين، يبقى كده الاجابه بالنسبه لنا ب. بس نكمل برضو، دي ميتوكوندريا صح، واي تي بي صح، يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى ب، يبقى 22 ب. 23 يزيد معدل تصاعد مين من صغور الورقه اثناء الليل. اقف بقى في الليل ده. احنا عندنا النهار لما يكون فيه شمس النبات يدخل ثاني اكسيد الكربون ويطلع اكسجين، لكن بالليل النبات مش هينفع يدخل ثاني اكسيد الكربون ولا اكسجين عشان مش بيعمل بناء ضوئي، عشان مفيش ضوء. يبقى اصبح ان هو بيدخل اكسجين ويطلع ثاني اكسيد الكربون. السؤال بيقول ايه بقى؟ تصاعد في الليل، يعني طلع بالليل، ده كده بالنسبه لنا نهار وده بالنسبه لنا ليل، يبقى اثناء طلوعه اثناء الليل، طلوعه اثناء الليل، يبقى الاجابه بتاعتها تبقى ثاني اكسيد الكربون ب. كده احنا شطار ومسيطرين. تعالى نخش على سؤال رقم 24. تركيز ثاني اكسيد الكربون المشع. ايوه اللي هو ثاني اكسيد الكربون في كربون مشع اللي هو كربون 14. الكلام ده احنا شفناه فين قبل كده؟ فصل اول ساعة البناء الضوئي، تجربة رابدون وبور، جنب التجربة بتاع ميتلر لما كنا بنثبت النقل بتاع اللحاء في آخر الفصل الأولاني أو آخر النبات في الفصل الأولاني. المستخدم في رابدون وبور، حلو، بيأكد لك أهو. في الهواء يعني بيقول لي أخبار تركيز ثاني أكسيد الكربون في الهواء اللي هو المشع قبل أثناء التجربة وبعد التجربة. بص رابدون وبور جابوا نبات ويدوا للنبات ثاني اكسيد الكربون، امشي معايا كده، هيدوا للنبات ثاني اكسيد الكربون.
بس ادوله ثاني اكسيد الكربون مشع، فقام النبات سحبه وكون بيجال او جلوكوز مشع. ماشي كده احنا كونا جلوكوز مشع. لما كونا بقى جلوكوز مشع ده راح فين بقى بعد كده الجلوكوز المشع؟ ده السؤال، راح فين؟ هو كده هيبدأ يتنقل في الساق، يبدأ يتنقل في الساق، وبعد ما يتنقل في الساق ممكن بقى على بالليل نكسر الجلوكوز ونطلع منه ثاني اكسيد الكربون مشع، يبقى هنقعد فترة عشان يطلع للهواء تاني. السؤال الاولاني، ثاني اكسيد الكربون في بدايه التجربه هل فضل ثابت ولا اتسحب ودخل النبات؟ اتسحب ودخل النبات. يبقى لازم اول حاجه اول ما نبدا التجربه، عشان هو بيقول لي اثناء التجربه لازم يقل، يبقى ندور على الاجابه اللي يقل، يبقى مش دي مش دي، يبقى الاجابه بتاعتنا دي يا اما دي. طيب بعد 24 ساعه، يعني بعد ما اتعمل واتنقل وكمان استخدم وعدى عليه ليل، يبقى كده اتكسر، يبقى طلع منه ثاني اكسيد الكربون، او احتمال كبير يكون اتكسر. بس حضرتك لما كلمه ثابت ده لا غلط. طب ليه يا مستر ما قلتش ثابت؟ اصل هو انت حتى لو ما كسرناش الجلوكوز، احنا الشويه اللي اتبقوا ممكن كمان يستهلكوا تاني بعد 24 ساعه عشان في بناء ضوء تاني، يبقى برضه ما ينفعش يبقى بالنسبه لنا ثابت. بس هو بيقول لي بقى وقد يزداد لمستواه قبل التجربه. يعني لما احنا دخلناه جوه النبات سحبنا 10 ثاني اكسيد كربون استعملناهم جوه النبات، ممكن بقى نكسرهم جوه، نكسر الجلوكوز جوه النبات ونطلع ال10 تاني، فممكن التركيز يرجع زي الاول بره. فبقول لي قد، يبقى الاجابه بتاعتنا تبقى صح د. ندخل على السؤال رقم 25. بيقول لي اذا تم استخدام احد النباتات الغير عشبيه زي الشجر اللي هو الخشبي وامداده بغاز ثاني اكسيد الكربون، كده في السؤال رقم 25 المشع في يوم مشمس، فانه بعد فتره ايه اللي هيحصل من بدء التجربه؟ تعالوا نشرح الموضوع. احنا جبنا نبات، ولما جبنا نبات ده ادينا له ثاني اكسيد الكربون مشع، نفس التجربه اللي فاتت ثاني اكسيد الكربون المشع. بس بيقول لي ايه بقى؟ في يوم مشمس، يعني هناخد ثاني اكسيد الكربون وندخله جوه عشان نعمل بناء ضوئي. جميل الكلام. هيظهر بقى احنا هنكون هنا كده جلوكوز، ماشي جميل. فبيقول لي بعد فتره قصيره، يعني حضرتك ما عدناش 24 ساعه زي اللي فاتت من بدء التجربه، تظهر المواد المشعه فين؟ احنا كده بعد فتره قصيره، يعني بنتكلم في هنعمل تفاعل بناء ضوئي فهنكون جلوكوز، فاول ما هيظهر لك بعد فتره قصيره هيظهر لك فين؟ في الورقه. يبقى احنا كده الاجابه بتاعتنا هتبدا بورقه، ثم بعد ما هو في ورقه هيبدا يروح للحاء، يبقى هيظهر في الساق، يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى الف. 25000. نيجي ل 26. جميل جدا. 26 انت عندك هنا في تجربتين. هنا في تجربه لام اتحول لعين وصاد اتحول لسين. الفار صاد عايش في صاد، الفار اللي في صاد عايش، ولما التجربه اتحولت لسين برضه ما زال عايش، لكن الفار اللي كان عايش في لام راح لعين كان مات. ايه بقى اللي موجود في لام؟ في شمعه بس وفي نار بس، لكن لما جينا عند صاد في شمعه وفي كمان بناء ضوئي. حلو. معنى الكلام ده ايه بقى؟ معنى كده ان ده سحب اكسجين وده سحب اكسجين وطلع ثاني اكسيد الكربون، يبقى جوه لام اكسجين عمال يقل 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 وثاني اكسيد الكربون يطلع، يبقى هيموت. ماشي. خش بقى على صاد. البناء الشمعه بتسحب اكسجين وده بيسحب اكسجين بس بيطلع ثاني اكسيد الكربون يدي للنبات والنبات يدي له اكسجين. اذا في دوره شغاله هنا، دوره شغاله، يبقى النبات مستمر والشمعه مستمره والفار مستمر. لكن هنا الشمعه اكسجين قل، خلاص الشمعه بالنسبه لنا انطفت. فبيقول لي بقى ايه؟ مين اللي موت الفار في عين؟ اكيد قله الاكسجين، يبقى الاجابه بتاعتنا بتاعت ب زياده الاكسجين في الوسط. غلط. بعد كده بيقول لي ايه بقى؟ بيقول لي السبب انطفاء الشمعة الموجودة، لا عدم وجود انزيمات التنفس، تركيز الكربامين هيموجلوبين في دمه، لا بسم الله، زيادة تركيز الأكسجين ب س. ماشي. انطفاء الشمعة الموجودة وعدم وجود انزيمات التنفس وتركيز الكربامينو هيموجلوبين بدمه. احنا كده مش هينفع نختار زيادة الأكسجين اللي هو موجودة، لأن الأكسجين قل، فمش هينفع الاختيار بالنسبة لنا
الدال ده مش هينفع نختاره، مش هخبط عليه، مش هينفع نختاره. بص بقى على ج، زيادة تركيز الكربامينو، يعني سبب زيادة ثاني أكسيد الكربون في دمه هو اللي موته، ده صح. يعني لما يكون الأكسجين قليل في الجو أنا مش عارف أشبع جسمي أكسجين، فمش عارف أعمل نسبة في جسمي كويسة اسمها أوكسيموجلوبين. بس ثاني أكسيد الكربون جوه جسمي ومش عارف يطلع، ولما اتنفست تاني ثاني أكسيد الكربون زاد جوه، فإذا الكربامين والهيموجلوبين عمال يزيد جوه. يبقى الإجابة الأصح يا شباب جيم وليس دال. لكن لو دال بالنسبه لنا نقص اكسجين مش زياده، هتبقى الاجابه بتاعتنا كده هتبقى دال. لكن هي جيم كده بالنسبه لنا مظبوطه مش دال. نروح ل 27. ما المواقع الرئيسيه للتبادل الغازات في النبات؟ هو قالها بالنص ان الموقع الرئيسي اللي هو الثغره، لكن احنا بنستخدم العديسات وبنستخدم الجذور وبنستخدم الورق، لكن التبادل الرئيسي في الورقه في الثغره. يبقى كلمه جيم ادق من الف، لان احنا الورقه فيها كتير، فيها بيانات كتيره، والثغره هي ادق بيانه فيهم. رقم 28. ما العمليه الحيويه اللي بيوضحها الشكل المقابل في النبات؟ احنا كده النبات بيسحب ثاني اكسيد الكربون ويطلع اكسجين. خلي بالك ان النبات بيعمل العكس، بيدخل اكسجين ويطلع ثاني اكسيد الكربون. ماشي، يبقى كده احنا مش تنفس، يبقى الإجابة بتاعتنا هتبقى بناء ضوئي، لأن البناء الضوئي عكس التنفس الخلوي بتاع الميتوكوندريا. كده احنا شطار. نكمل 29. جميل 29. ما الجزيئات التي يمثلها الحرف س؟ بص كده، هنا كده في غاز أكسجين، وينفع كمان نضيف عليه جلوكوز. ماشي. وهنا كده طالع ثاني أكسيد الكربون، وينفع نضيف عليه كمان مية زي البلاستيدة والميتوكوندريا. بس ده نبات وده نبات. فالسؤال هنا، النبات ينفع يدي ايه للحيوان؟ انت ممكن تاكل الحيوان فيبقى معاك جلوكوز، يعني كلت مثلا عنب، كلت النبات، يبقى العنب مثلا اللي هو نبات فيه جلوكوز. لكن شجرة النبات، شجرة العنب لو هي واقفة مكانها ومزروعة وعايشة تطلع لك أكسجين، يبقى أنت بتاخد من النبات العايش أكسجين، لكن لما تاكله أنت أخدت منه جلوكوز. وينفع انت ذات نفسك تدي ثاني اكسيد الكربون، ينفع تدي للجو بخار ميه. جميل. هو انا بقى بيقول لي ايه بقى؟ بيقول لي انا كاتب لك على ده وده كده بالنسبه لنا اكسجين، بس انت برضو ينفع تاخد من النبات جلوكوز، يبقى س دي بتعبر عن الجلوكوز. ماشي. السؤال بيقول لي بقى مين س؟ حاضر، س بالنسبه لنا جلوكوز مش اي تي بي، احنا لما ناكل النبات ما بناخدش منه اي تي بي ولا اي دي بي، والاجابه بتاعتنا هتبقى د طبقا للمنهج بتاعنا. رقم 30. احنا هنا كده شايفين ان ده كده تنفس بياخد غاز، يبقى كده الغاز س ده اكسجين، ويدي غاز للنبات اللي هو ثاني اكسيد الكربون، يبقى س اكسجين وصاد ثاني اكسيد الكربون. يبقى يعبر كل من س ده بالنسبه لنا اكسجين وصاد ثاني اكسيد الكربون على الترتيب، يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى الف مش ج. وبيقول لي ايه بقى؟ ماذا يحدث في النبات أو ما يحدث في النبات يحدده مين؟ يعني اللي بيحصل في النبات دلوقتي هو سحب ثاني اكسيد الكربون وطلع اكسجين، ما عملش العكس. يعني هو لو كان عمل العكس كان هيبقى العنوان تنفس مش بناء ضوئي. بما ان هو سحب ثاني اكسيد الكربون وطلع اكسجين يبقى ده بناء ضوئي. مين بقى في الاختيارات بيحدد عمليه البناء الضوئي؟ مش الاكسجين، مش بخار الميه، ولكن سائل الميه مش البخار، ولا الظلام. يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى الضوء، لان في الفصل الاولاني قلنا ان الضوء عباره عن تفاعلات ضوئيه ولا ضوئيه، وتفاعلات ضوئيه متوقفه على الضوء. وبكده يبقى انهينا الاسئله اللي هي الاختياريه. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وشير، ولو عندك اي استفسار تبعت على جروب الواتس اللي موجود على اليوتيوب وموجود على الفيس. سلام.